الحمد لله على كل حال. بس الحمد لله الحمد لله الحمد لله على كل حال. الحمد لله. كسر ظهرنا والله، كسر ظهرنا والله، كسر ظهرنا. تلاقي العجايك خنيس لا ولا. حسبي الله ونعم الوكيل. يا سنة مطول بالك. والله مشي امور العيلي، والله والله العظيم مشي امور العيلي. انا ذاتي قرايبين القرايبين راحوا 12 شخص الحمد لله رب العالمين. امي لهلا تحت الانقاض محسن طالعه، اخويك وعم طالعوا هلا، اخوي الثاني كمان لسه ما طلع من تحت الانقاض. عنا ولدين لاخويا الكبير وولدين انا سحبتهم عايشين الحمد لله رب العالمين، وعندي اختي وجوزها واربع اطفال والحمد لله رب العالمين. عائلتي اولادي واولادها يعني اسري بعدهم تحت الانقاض، ما في حدا يساعدهم، ما في الات، ما في ولا شيء امكانات ولا شيء. اولاد عم نسمع اصوات اللي بعدهم احياء بس ما في شيء يطلعوا، ما في حدا يطلعوا، ما في الات. نناشد كل الدول، نناشد الانسانيه يجوا يساعدونا يا اخي، مصيبه وقعت علينا. نحن نناشد الدول، كل من عنده إنسانية، كل من عنده دم يتحرك، كل من عنده ضمير يساعدنا. ما عندنا إمكانية، احنا أطفالنا نسواننا شيابنا كلها تحت الأنقاض. نحن كارثة، كل طوابق نازلة فوق الأرض بشهر وثلاث شهور وما نطالع عن الميتين. نحن كارثة وما بي عندنا إمكانيات شيء. حسبي الله ونعم الوكيل.